عليكم، لاباس بخير؟ كي صبحتوا؟ هانيين؟ اموركم بخير؟ نتمنىكم تكونوا احسن الاحوال يا ربي، امين. انت وليداتكم والعائلة ديالكم وحبابكم، كل واحد باسمه. مرحبا بكم معايا في قناة شوات فاطمة المغربية. اليوم ان شاء الله غنشارك مع خوتي واحد شوية ديال الكفتة انا اللي درتو في شاري، كنشاركو ان شاء الله مع خوتي. عندي هنا مطيشه، ثلاثة القوقات ديال المطيشه، عندي مكسورين مقشرين مقرضين، ما كنحكش انا مطيشه الكفتة. عندي هنا واحد ربعه ديال الضروس ديال الثومه، عندي مقشرين مقطعين رقيقين. دابا غادي ندوز ان شاء الله نعطر الكفتة ديالي ونشاركها مع خوتي. كفته المشاهدين، درت واحد شوية ديال الربيع هنا. دابا راه كنقطع الضروس ديال الثومه على الكفتة باش غادي نعطرها ان شاء الله، وغادي نخلط معاها العطريه وعاد ندوز نديرها في مطيشه. عندي هنا بصله مشلضه ها هي، عندي هنا الثومه مقطعه رقيقه، عندي هنا القزبر والمعدنوس، عندي هنا مطيشه. دابا غادي ندوز ان شاء الله نعطر الكفتة ونعطر la sauce. ها هي كنقرض لها الثومه ديالها حتى هي، ضروري الكفتة خصها تجي معطره وتجي من السما بنينه. هاد الطويجين المشاهدة راه ما كنتفاكش معاه انا، ما كنفرقش معاه، كنطيب فيه اي حاجة، اي حاجة اللي بغيت نديرها كنطيبها في الطويجين. تبارك الله، اللهم بارك، صحي وبنين، والله ما تشبع منه في الطياب ديالو تبارك الله. هاد الثومه المشاهدين كنقرضها رقيقه وغادي نخلطها ان شاء الله مع الكفتة. انا كندير شوية الخرقوم، درت الخرقوم في الكفتة، درت الخرقوم في la sauce. دابا عادي ندير شوية ديال الملون كاغي ان شاء الله باش حتى هو كيلون la sauce، ما نكثرش العطريه بزاف. غادي ندير واحد شوية ديال التحميره، ندير شوية ديال السكينجبير، عندي هنا شوية ديال السكينجبير كندير في الكفتة وكندير في la sauce. كندير التحميره، ندير شوية الملحة. دائما عيني ميزاني. عندي هنا الابزار، كنكثرش الابزار بزاف، الابزار حار، الابزار دائما بعدو منه شوية، بعدو من الحرورية. عندي هنا الكمون، الكمون كيجي زوين مع الكفتة واخا تكثر ماشي مشكل. انا جبت الكمون الراسي نقيته وطحنته. دابا المشاهدين ديالي غادي نخلط الكفتة مع العطريه. بسم الله. البصله اللي كنت غادي ندير في الكفتة درتها في la sauce. الا كنتو طيبوها مع la sauce ولا ما ديروا البصله، ديروه مع la sauce directe، لان الا كنتو تشويوها شلضوا معها البصله رقيقه باش كتجي رائعة تبارك الله. دابا انا خلطتها، غادي نخليها تشرب العطريه. غادي ندوز ان شاء الله للطاجين. الطاجين غادي ندوز دابا نشعلو البوطه ان شاء الله نحطو يطيب، مازال ما درت له الزيت. الطاجين يطيب المشاهدين ديالي. دابا غندير واحد شوية الزيت وغادي نخلي المكونات كلهم حتى يطيبوا، عاد نكور الكفتة ونديرها ان شاء الله في la sauce. درت واحد شوية ديال الزيت مع الكفتة، كتبغي شوية ديال الليدان. نتوما المشاهدين ديالي دابا غادي نخليها طيب ان شاء الله الرحمن الرحيم، وغادي نشاركها مع خوتي ان شاء الله. الطياب ديال الكفيته كيف كيجي رائع واعر. ديما مع الحال سخن نادم يدير الغدا ديالو خفيف ظريف تبارك الله، خفيف ظريف، الصلاة على النبي اللهم بارك، تغدى انت ووليداتك وعائلتك والصحة والراحة وطول العمر ان شاء الله. نادم بعد ما طاب la sauce انا كورت الكفتة غادي نديرها في الطاجين. بسم الله. احسن خليو مطيشه حتى طيب شوية، عاد ديروا الكفتة ديالكم باش كتجي مطيبه مقاده مع la sauce ومع الكفتة، كيجي طيب هو هذاك. ومطيشه المشاهدين ديالي متجيو طيبوا بها شي حاجة، كفته ولا شي حاجة، عصروها من الزريعه راه كتجي حامضه، تجي ديك الحموضيه ديالها خايبة بحال اللي كتاكل شي حاجة حامضه، المذاق ديالها قبيح. انا كنعصرها من الزريعه، كنغسلها مزيان من الزريعه وكنديرها تبارك الله اللهم بارك. كيجي الطياب رائع. صلى على النبي، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. الله ييسر لنا ويسر لكم امركم ان شاء الله، ويحضر لكم ربي الزكاة والبركة في بيتكم وفي دياركم مع وليداتكم انتم المشاهدين. دابا الطويجين ديالي ها هو كيطيب تبارك الله، اللهم صل على النبي. المشاهدين، دابا غنخليها طيب على خاطرها، ملي غادي طيب غنشاركها مع خوتي. ندير لها واحد الكاس ديال الماء غير شوية مع الجنب باش la sauce كيجي هو هذاك مع الكفتة ومطيشه ديال الماء فاش غنطيب la sauce ديالي. الصلاة على النبي. دابا غادي نغلق عليه ونخليه يطيب على خاطره. هانتوما المشاهدين ديالي، الله يسر لنا ويسر لكم امركم ان شاء الله. الخيار مقشر غرتو رقيق، عندي هنا واحد الليمونه معصره ودرت معاه سنيده، غادي ندوز نطحنو ونشاركو مع خوتي. هاد العصير ديال الخيار كيجي زوين في الصهد تبارك الله، كيبرد على الانسان، يجي واعر ومقوي حتى للقلب تبارك الله. الخيار واعر تبارك الله، ديروا شلاضه كيجي زوين، ديروا عصير كيجي زوين تبارك الله. انا نطحن العويصر ديالي اللهم بارك، وغادي نشاركو مع خوتي ان شاء الله. هي المشاهدين ديال الطويجن هو طاب تبارك الله اللهم بارك، نشاركو مع خوتي ان شاء الله. بسم الله تبارك الله، اللهم صل على سيدنا محمد. جا غزال رائع تبارك الله وبنين. الكويز هذا العصير تا هو اللي شاركت مع خوتي تبارك الله ديال الخيار وليمونه تبارك الله. هذا الشيء زعما ماشي كثير بزاف، اقتصادي الحمد لله، ما فيهش المقادير كثار. وتبعوا الطريقة ديالي من الاول حتى الاخر، وديروا المشاركة ديالكم عفوا، والتعليقات ديالكم الزوينات. الله يسهل عليكم، الله يجعل سيد ربي يفيض عليكم الخير والرزق يا مولانا. و abonner ديالكم، ما تنساونيش من الدعم ديالكم، الله يسهل عليكم والشكر لكم بزاف.